السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله مساءكم بالخيرات. 23 سنة مضت على وفاة والدي رحمه الله تعالى، و18 سنة مضت على وفاة والدتي رحمه الله تعالى. والسؤال هنا: كم مرة دعوت لوالديك بعد وفاتهما؟ أو كم مرة تدعو لوالديك في حياتهما وبعد وفاتهما؟ والحقيقة أن كثير من الناس يصيبه نسيان أو سهو بسبب ظروف الحياة، فلا يتذكر الدعاء لوالديه إلا في مناسبات معينة أو في ظروف معينة أو عند ذكرهما في مجلس معين. ولذلك قمت بتجربة جميلة وطبقتها على نفسي، أن أدعو لوالدي في سجودي في كل صلاة أصليها، الصلوات الخمس، السنن الرواتب، التراويح، القيام، أي صلاة أصليها أدعو لهما في السجود قائلا: رب اغفر لهما وارحمهما كما ربياني صغيرا. وقد حسبت لوالدي في 23 سنة وجدت أني قد دعوت له أكثر من 500,000 مرة. ولذلك يأتي الرجل يوم القيامة فيرى جبال من الحسنات، فيسأل ربه قائلا: يا ربي من أين لي هذا؟ فيقال له: بدعاء ولدك لك. فالله في الدعاء لوالدينا أحياء وأمواتا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحياتي.